مرحبا بكم الناس الكل، مرحبا بكم كنتوا تسمعوا فينا من الجمهوريه الكل وين ما كانت توصلكم الفريكونس نتاعنا. مرحبا بمستمعي اف ام الكل. كما قلت لكم باش يكون حضرنا بعد شويه سي محرز بوسير رئيس اللجنه الاولمبيه حاضر معنا. سي محرز مرحبا بك سي محرز. اهلا وسهلا بكم بالساده المستمعين. مرحبا سي محرز. سي محرز نحكيو اليوم على ستينيه اللجنه الاولمبيه التونسيه والاحتفالات باش تكون اسبوع احتفالي تحت اشراف سياده رئيس الجمهوريه وتحت عنوان الاسبوع الاولمبي للستينيه 60 سنه من خدمه القيم الاولمبيه والتالق الرياضي. نحكيو على 60 سنه في اللجنه الاولمبيه واللجنه الاولمبيه في تونس بالذات. معنا سيادتك انت رئيس اللجنه الاولمبيه. شكرا لك على هالدعوه. اولا يلزم نعرفوا اللي 60 سنه مش شويه في عمر مؤسسه كما اللجنه الوطنيه الاولمبيه اللي تاسست في 1957، يعني سنه فقط بعد الاستقلال. وقت اللي نقولوا اللجنه الاولمبيه نقولوا الحركه الاولمبيه، والحركه الاولمبيه راهي ما تقتصرش كان على الرياضه، عندها 3 ركائز اللي هي الرياضه والثقافه والبيئه. يعني يلزم الناشئه نتاعنا وشبابنا الكل يتربى على الممارسه الرياضيه، يتربى كذلك على الثقافه، ويتربى على الحفاظ على المحيط وعلى البيئه، باعتبار ما نجموش نتكلموا على رياضه وعلى جسم سليم في محيط ما هوش سليم. اذا مفهوم الحركه الاولمبيه اوسع من مفهوم الرياضه الضيق. هذاك علاش احنا نقولوا في خدمه القيم الاولمبيه، لانه زاد الحركه الاولمبيه هي قيم، هي مثل، هي التحابب، هو التآخي، هو التعارف، ما هي بعيدا عن الكراهيه، هي المنافسه الشريفة. يعني الإنسان يأتي من جهده بعيدا عن استعمال المنشطات، لأنه هذاك معناها يتسمى يعني سرقة وتجاوز وسرقة ل يعني بطولات وإنجازات الآخرين الشرفاء والرياضيين النزهاء. إذا الحركة الأولمبية هي مجموعة هذه العناصر وهذه القيم والرياضة والثقافة وكل شيء. هذاك علاش الحركة الأولمبية يعني في تونس ساهمت بدور فعال في التاريخ البناء الاقتصادي والاجتماعي والنضال لتحقيق هذا المجتمع اليوم اللي نشوفوا فيه في تونس، يعني بهذه الحركية الكبيرة. بطبيعة الحال اليوم اللجنة الأولمبية وخاصة بعد الثورة الدور متاعها لازم يكون أكبر في تربية الناشئة، في تأثيرها في نشر القيم الأولمبية وفي تحديد المفهوم الصحيح للتنافس بعيدا عن العنف اللي قاعدين. خاصة أنت قلت قيم سي محرز معناتها مثال، خاطر نعرفوا الرياضة بدون أخلاق أو بدون قيم معناتها بلاش بها خير. نعرفوا القيمة والخدمة الكبيرة اللي تقوم بها اللجنة الأولمبية، خاصة نعرفوا ديجا معناتها عندنا عديد من الرياضيين اللي تحت إشرافكم اليوم نشوفهم متألقين. نحكيو على 60 سنة من خدمة الرياضة في تونس معناتها تحت إشرافكم، زاد بالجامعات والرياضات الكل خدمة كبيرة. معناتها صحيح الرياضة هي المنفذ الوحيد خاصة للشعب التونسي خاصة بعد الثورة، وانت ركزت على الكلمة هذه قلت خدمتكم كبرت بعد الثورة. ممكن بالضبط. الرياضة هي المنفذ الوحيد اللي يدخل الفرحة ويدخل البهجة اليوم على العائلة التونسية وعلى الشباب التونسي. والرياضة الوحيدة اليوم اللي شفناها معناها شفنا اللي الرياضة هي الشيء الوحيد اللي قاعد يجمع الشعب التونسي كل، مهما كانت ألوانه، مهما كانت التوجهات، مهما كانت مستوياته سواء الاجتماعية أو الاقتصادية أو غير. اليوم الرياضة يلزمنا نحافظوا عليها كقيمة ونبعدوا عليها كل المظاهر اللي ما تليقش بها. اليوم زادة بعد ب60 سنة من واجبنا احنا اليوم المؤتمنين على الحركة الأولمبية أن نردوا الجميل للناس، للرواد متاع الحركة الأولمبية، انطلاقا من صاحب الفكرة المرحوم يعني مصطفى ثريا اللي كان أول كاتب عام للجنة الأولمبية، إلى الرئيس الأول محمد بن عبد القادر واللي هو كان رئيس البعثة الرسمية الأولى للألعاب الأولمبية في روما 1960. هذاك علاش احنا في حركة يعني تنجم تقول في سابقة تاريخية دينا وباش نجمعوا كل الأولمبيين اللي شاركوا في كافة النسخ نتاع الألعاب الأولمبية من 1960 إلى 2016. هما 430 أولمبي رياضي أولمبي شاركوا في هذه الألعاب 14 نسخة. اليوم بقاو منهم على قيد الحياة ما يزيد على 320. معناها لقينا صعوبة كبيرة باش نحصروهم وباش نعرفوا أماكنهم وباش نتصلوا بهم، على خاطر عندنا مشكل كبير هو فقر كبير في الذاكرة الرياضية الأولمبية والمكتبة الرياضية الأولمبية. هذاك علاش احنا قررنا باش نعملوا في كتاب توا يعني جاهز تم باللغتين العربية والفرنسية، يأرخ لها 60 سنة شكون رواد هالحركة، شكون من الأبطال اللي شاركوا الأولمبية والبارالمبية كذلك، باعتبارهم يعني التسويق في اليوم اللي معناتها الاسبوع الاحتفالي باذن الله. وباش يكون الانطلاق والافتتاح يوم الجمعه 24 نوفمبر في المركز الشبابي
في المركز الثقافي والرياضي للشباب بالمنزه السادس. وتفضل سيادة رئيس الجمهورية مشكور بقبوله وضع الأسبوع الأولمبي، هذا الأسبوع الاحتفالي تحت شرف سيادته. إن شاء الله باش يكون حاضر معنا يوم الجمعة للإشراف على هذا الحفل التاريخي المتميز اللي باش يجمع يعني قيدوم المشاركين في الحركة الأولمبية اللي هو إبراهيم كرابي اليوم عمره 85 سنة، مع اخر متوج اللي هو اسامه السلاتي معناها اليوم عمره 21 سنه. شوف هك الاجيال اللي باش تتقابل. مثلا الكاتب العام تاع اللجنه الاولمبيه الحالي اللي هو اسكندر حشيشه البطل في الجيدو باش يتقابل مع ابوه سي حمادي حشيشه اللي هو اول واحد شارك يمثل الجيدو في الالعاب الاولمبيه عام 1964. تلاقي الاجيال اليوم البو وولده باش يحتفلوا. هذاك علاش احنا اليوم عملنا لجنه معناها اون كوميسيون دو موبيليزاسيون واللي تتكون من هؤلاء الابطال فيهم ابراهيم الكرابي اللي عمره 85 سنه. يعني على امتداد 3 أسابيع تو هما في اللجنه الاولمبيه. صدقوني معناها جو عائلي، معناها اللجنه معناها كي بيت النحل تبارك الله معناها، وقاعده تخرج في العسل بأتم معنى الكلمه ويتصلوا ببعضهم. وكل معناها مجموعه شاركت في نسخه معينه نتاع الالعاب الاولمبيه تكفلت باش تتصل بالاحياء وبالموجودين. ومن هالمنبر الاعلامي المتميز هذه دعوه نوجهها باسمي ونيابة على كافة العائلة الأولمبية إلى كل الرياضيين اللي شاركوا يعني في الألعاب الأولمبية والإطارات الفنية والطبية والإدارية ورؤساء الوفود الرسمية وكذلك رافعي الراية الوطنية يعني اللي بورت درابو في الحفلات الافتتاحية. نوجه لهم دعوة للحضور يوم الجمعة 24 نوفمبر المقبل بالمركز الشبابي والثقافي والرياضي للشباب في المنزه بدايه من الساعه 3 باش نكونوا مستعدين معناها جميعا لنحتفل بهذه الذكرى العزيزه علينا الكل مع بعضنا. واضح. هذا نعطيكم البروجرام وبغيف نعطيكم النهار 24 نوفمبر ابارتين من 3 باش يكون يوم الاولمبيين، استقبال مدعوين كافه الاولمبيين والعائله الرياضيه الموسعه وكبار مسؤولين في الدوله. وذا باش يكون المركز الثقافي والرياضي الوزراء السابقين للرياضه الكل زاد مدعوين والمسؤولين السابقين لكل اللجنه الاولمبيه مدعوين. واضح. الاربعاء باش يكون استقبال سياده رئيس الجمهوريه، الاربعاء ورباط تحيه العالمين الوطني والاولمبي، الاربعاء ونص تدشين معرض الصور 60 سنه في خدمه القيم الاولمبيه والتالق الرياضي باروقه المركز. الخامسه حفل تكريم على شرف الاولمبيين الابطال بقاعه المؤتمرات بالمركز. تحت شرف السيد الرئيس باش يكون حاضر كما قلت انت. السته حفل استقبال على شرف المدعوين بباهو المركز. نهار لحد 26 نوفمبر يتواصل الاحتفال بالستينيه ويوم الحومات الاولمبيه. انت ولد حومه هكا ولا؟ انا ولد حومه، وهذا برنامجنا اللي فرحت به اللجنه الدوليه الاولمبيه السيو وقاعده تدعم فيه، وان شاء الله في نجاحه في تونس باش يولي مشروع جوي. علاش؟ احنا ولاد حوم وتربينا في الحوم. اليوم الحومه شنو اللي تلقى فيها؟ تلقى فيها كان اللعبه نتاع كره القدم وتنتهي في اغلب الاوقات بالعرك والمعروك وضربني وحجرني ونحاجر. لا، احنا اليوم نحبوا الحومه نتاعنا تولي اولمبيه. ايش معناها؟ معناها ما نمارسوش فيها كان كره القدم، نمارسوا فيها مختلف الاختصاصات. نحطوا البانو نتاع الباسكيت، نحطوا معناها المرمى نتاع كره اليد، نعملوا الشبكه نتاع الفولي، نحيهم الكل من بعد ردوهم مين يفوت، نلعبوا الفوتبول. احنا هذايا باش نبداو عملنا توا 7 حوم في العاصمه، وهذايا بالشراكه مع حومتنا سبور سي مراد اللي نوجه له معناها تحيه لانه هو اللي بدا بالفكره. واحنا من حومتنا سبور رديناه حومتنا اولمبيه. علاش؟ نحبوا على الجدران نتاعنا في الحوم العربي نتاعنا اللي كبرنا وتربينا فيها تولي على الجدران مكتوبه القيم الاولمبيه، ونحبوا تتمارس مختلف الرياضات. نحطوا تاتامي ونحطوا الوليدات يلعبوا جيدو، يعملوا البوكس، يعملوا التيكواندو. يعني هيك الطاقم تاعهم يفرغوها في الرياضه خير من اللي يفرغوها اليوم في الحاجات اللي نعرفوها الكل وخطيره وما نحبش نتحدث عليها. اذا هذا مشروع كبير ما نجموا ننجحوا فيه الا ما نكونوا وليد في اليد مع وزاره شؤون الشباب والرياضه، واحنا ماشيين في هذا التوجه. كذلك عندنا مشروع كبير اللي هو المدرسه الاولمبيه مع وزاره شؤون الشباب والرياضه ووزاره التربيه. نحبوا نعملوا نوادي اولمبيه في وسط المدارس الكل، وباش نبداو بمدارس نموذجيه اللي تتمارس فيها يعني القيم والرياضه ويعملوا فيها السينما. ثم عندنا مشروع كبير نتاع البالي اولمبيك، نحبوا اللحوم الاولمبيه هي اللي تشارك فيها. احنا تفكروا كنا قبل حتى مقابلات كره القدم اللي هي تستقطب اكثر جماهير في الميطان كنا نعملوا اما برنامج نتاع الالعاب القوى ولا يدخلوا الماجورات. علاش ما يوليش عندنا ان بالي اولمبيك انيمي معناها باك الصغيرات الكل في كل ولايه يكون ثم عندها البالي الجوي الاولمبي نهار في وسط استاد هما اللي يعملوا الانيماسيون ويرفعوا يعني شعارات نتاع القيم الاولمبيه، وهذا الكل داخل في نطاق
تحسيس بكونها الرياضه راهي سبب للتعارف والتقارب والتحابب، مش للنفره وللشتم والسبان والكراهيه. ممتاز برشا برشا. خلينا نقولوا برنامج ذاخر من الرياضات الكل، من ليزيفينمون اللي باش تكون زاده. كان حذانا سي مهدي بن عبد الله المره الاخرى وحكى على سبور يونيفرسيتير واللي دخلته وشاكرك، قال في شخصك، قال سي محرز اللي اعطانا الفرصه ان ندخلوا الرياضه دي داخل المعاهد العليا. راجل نشكره برشا لانه قاعد يقوم بمجهود جبار وخدمه كبيره يعمل فيها، وبارك الله فيه، وما نجموا كان نشدوا له على يديه. واضح. سي محرز بوسعين، مازلنا باش نتواصلوا معك، مازلنا نحكيوا على الاحتفالات بالستينيه اللجنه الاولمبيه التونسيه، مازلنا مع الموسيقى. لطيف، شنو رايك في اللي قالوا سي محرز؟ والله انا ذي الكل اللي قالوا سي محرز حاجه تفرح على الاخر، اللي بالحق الرياضه معناها نورمالمون اخلاق، هذاك هو الاساس نتاعها. كما قال الرياضه موجوله ان نتعرفوا على بعضنا وان نحبوا بعضنا، وانه تكون كالقيم الساميه هذيك نرجعوا لهم. كما قالوا كان يحكي فما برشا حاجات في الحركه الاولمبيه اللي يحكي عليها، حاجات مزيانين على الاخر. معناها عجبتني الفكره، حتى مخرجنا قال لي نتاع الحوم حاجه باهيه برشا، معناتها عجبتني الفكره نتاع الحوم، حتى الباليه، وحتى كان الكوره كما قال هو، كان الكوره مش توفى بعركه وبالحجر، توفى ساعات الكوره تتفك والصغار يتعاقبوا وما يكملوش يلعبوا. دونك علاش ما توليش فما الشبكه بالحق نتاع الفولي، فما البلايص المخصصه باش يلعبوا الباسكيت، باش يلعبوا الهاند، باش يلعبوا الالعاب الاولمبيه، وديما فما القيم هذوما المزيانين. وتخلق حتى مواطن الشغل، سامحني كلام كبير، مواطن الشغل، لانه كان الحوم هذه نركزوها في كل حوم وندخلوها حتى في قانون البحث العقاري. تولي يا سيدي اللي يبني اكثر من زوز عمارات يلزم بالسيف عليه يعمل فضاء رياضي واسمه حومتنا الاولمبيه. ولا كان كل حومه احنا نحطوا عليها واحد من خريجي المعهد الاعلى للرياضه كومانيماتور، وتتعمل حتى براكه بيت صغيره. اليوم يون كونستركسيون ليجير، وهو الانيماتور وهو اللي برمج، وهو اللي مش خلقنا مواطن شغل، مش ولادنا يوليوا يلعبوا الرياضه في كل اليوم. تعرفوا راه احنا ماناش شعب رياضي، احنا عندنا 1% تقريبا يمارس في الرياضه، ما نخزروش الميداليات، عندنا نخبه رياضيه طيب، لكن ما عندناش شعب رياضي. واضح مازلنا باش نتواصلوا معك، لكن تو قايت مع الموسيقى. قايت مع الموسيقى، مازلنا باش نكملوا ونحكيوا مع ضيفنا الاستاذ محرز بوسيان باش يحكي لنا اكثر على المبادئ والاخلاق هذوما اللي محلاهم واللي مزيانهم وستينيه اللجنه الاولمبيه. مكملين مع مموت اوران في فيل على احلى راديو. يا فما احلى راديو في ساعتنا الثالثه من ميوزيك سبور، مازلنا مكملين معكم حتى كاش للستة والأربعة و39 دقيقه، ومازال مشرفنا ومنورنا في استوديو سي محرز بوسيان ضيفنا اليوم. بوسيان لا غالب نحب نفهم في الكوره وما نجمتش. نحب نعمل تتعلم. مرحبا بك مره اخرى سي محرز، شرفتنا نورتنا في بلاتو اف ام. نحكيو على التحضيرات. تقريبا يوم 24 باش تنطلق الاحتفالات بالستينيه، اكيد التحضيرات على شدها. شنو ما اخر التحضيرات، خاصه نحكيو على ايفينمون وجمعه اسبوع معناتها اولمبي، ماهوش باش يكون بالسهل. اولا نهار 24 بطبيعه الحال باش يكون يوم متميز، لانه الافتتاح، وباش يكون ان شاء الله باشراف وحضور سياده رئيس الجمهوريه وحضور كل الرياضيين والاولمبيين اللي شاركوا في الالعاب الاولمبيه من 1900 روما 1960 حتى ريو 2016. معناها باش تتقابل الاجيال الكل مع بعضها. مبدئيا معناها اكدوا الحضور نتاعهم، معناها عديد الرياضيين والشخصيات باش يكونوا الاغلبيه المطلقه موجودين. كذلك باش يقع تكريم 8 ابطال اللي هزوا ميداليات. احنا تعرف عنا 13 ميداليه اولمبيه، هزوها 8 ابطال. واحد بركة منهم غادرنا وتوفى الله يرحمه وينعمه، سيد حبيب قلحية اللي هو ملاكم، واللي هو تحصل على أول ميدالية في ألعاب طوكيو 1964. إن شاء الله تكون حد من عائلته ويكون موجود معنا، كما حضرت زوجته واستدعيتها وقت اللي جاء رئيس اللجنة الدولية الأولمبية توماس باخ في 2016 وخذت يعني وسام الاستحقاق، الميدالية الاستحقاق الأولمبي من يدي السيد توماس باخ. إن شاء الله تكون حاضرة معنا. كذلك محمد القمودي ربي يطول في عمره. فتحي المساوي الملاكم المتميز فتحي، واللي هو الحقيقة الملاكم الوحيد اللي ما طلعش على البوديوم باش ياخذ الميدالية نتاعو يعني في أتلانتا لأسباب سياسية. ذاك علاش نحبوا ديما من بعده السياسة على الرياضة، لأنه المرحوم محمد مزالي كان هو عضو في اللجنة الدولية الأولمبية، وكان هو اللي باش يسلموا الميدالية. وقتها الرئيس السابق بن علي أعطى أوامره باش ما يطلعش على البوديوم، باش ما يسلمهاش، في حين أنه مزالي في كل الحالات مهما كانت الاختلافات بين أبناء البلد يبقى تونسي. وهو شرفنا الوحيد اللي دخل اللجنة الدولية الأولمبية، وقعدنا ننتظروا توا سنوات معناها باش لحقنا ندخلوا لأحدى اللجان الأولمبية اللي كان فيها سي محمد مزالي في 2002. يعني في زيارته الأخيرة توماس باخ لتونس في 2016 كان لي شرف أني نمثل العائلة الأولمبية في هذه اللجنة، لجنة الثقافة والإرث الأولمبي تابع اللجنة الدولية الأولمبية. بطبيعة الحال
باش تكون تكريم مباشر من طرف السيد رئيس الجمهورية للأبطال الثمانية ذوما باش يتسلموا الميدالية الشرفية للجنة الأولمبية. كذلك كل الأولمبيين باش يتسلموا الميدالية التذكارية ستينية اللجنة الأولمبية. ثم عندنا فسحات أولمبية باش تصير سواء في الحمامات وإلا في زغوان في نطاق تشجيع للرياضة الجميع باش يمارسوها كل الشعب التونسي بمختلف يعني أطيافه وأجياله. نهار 25 نهار 26 يوم الاثنين يوم الأحد 26 كما حكينا على المنافسات اللي بتصير بين الحومات الأولمبية 7 حوم متاع تونس الكبرى والأربع حوم جدد اللي ركزناهم عندهم تو 3 أسابيع في واد الزرقاء في باجة، وإن شاء الله نركزوا حوم أخرين في كل المناطق ونلقاو الدعم من طرف المستشارين ومن طرف الجامعات الرياضية وكذلك وزارة شؤون الشباب والرياضة باش اللي ما يقدرش على المال على الأقل يقدر على المساعدة وعلى التنظيم. ثم يوم الاثنين 27 نوفمبر باش يكون يوم التربية الأولمبية ملتقى المربين الأولمبيين في الحمامات. هذا بيشاركوا فيه كل الجمعيات الأولمبية الجهوية متاع المتطوعين الأولمبيين. احنا خلقنا 14 جمعية تو في 14 ولاية، إن شاء الله نكملوا ال 24 ولاية متاعنا، بقاو لنا ال10 الآخرين اللي هما باش يكونوا النواة ديما متاع اللجنة الأولمبية في الجهات متاعهم. ثم يكون الاختتام يوم الجمعة غور ديسمبر، يعني يوم الاستحقاق الأولمبي والرياضي اللي هو حفل المشعل الأولمبي، تكون النسخة الرابعة. هذا اليوم ولا تقليد ينتظروا فيه كل العائلة الرياضية. كي نقول العائلة مش معناها كان الرياضيين، خاطر نكرموا الرياضيين، نكرموا المربين، نكرموا المدربين، نكرموا كل المتدخلين في الشأن الرياضي من جمعيات متطوعين، خاصة يعني التميز النسائي، الجمعيات النسائية، يعني الرياضيين ذوي الاحتياجات الخصوصية، الكل يكونوا حاضرين في هالمشعل هذا، ويكون الاختتام إن شاء الله. لكن المشعل ما يفوز به إلا المتميزين في الموسم الرياضي 2016-2017. إذا الافتتاح باش يكون للجميع كل الأولمبيين من 1960 إلى 2016، والمشعل الأولمبي باش يكون خاص بالمتميزين في الموسم الرياضي 2016-2017. إن شاء الله ما نكونوش قصرنا مع لجنتنا لأنها تاريخها كبير. وأهم شيء في هذا أنا نعتبر معناها المحطة الكبيرة، يعني المحطة الكبيرة الأولى هو يعني تشريف العائلة الأولمبية والرياضية بقبول السيد الرئيس، وضع الاحتفال تحت إشرافه، وذا عنده رمزية كبيرة، معناها أعلى الهرم يعطي قيمة كبيرة للمجتمع الرياضي وللحركة الأولمبية وللجنة الأولمبية، وذا رسالة إيجابية جدا تمشي لشبابنا وللأجيال المقبلة أن في كل لحظة وحين هما زادة إن شاء الله يجي وقتهم ويتكرموا من أعلى الهرم. ثم المحطة يعني الكبرى الأخرى فيها الاحتفالات هذه إلى جانب اللقاء هو الكتاب اللي نعملوا فيه كتاب، معناها الحقيقة خذلنا برشا وقت، واللجنة اللي تصير فيه والإعلاميين اللي جابوا لنا تصاور والأولمبيين القدم اللي جابوا لنا تصاور، لأنه ثم فقر مدقع كبير في المكتبة الرياضية الأولمبية. نعملوا في كتاب على الحركة الأولمبية منذ تأسيسها بالورقة الأولى اللي تمضات في حق بالاعتراف نتاع اللجنة الدولية الأولمبية بالرواد الأول اللي ما يذكرهم حد، اللي هو مصطفى ثريا صاحب الفكره الاولى الانيسياتور، ومن بعد ولا الكاتب العام الاول للجنه الاولمبيه، سي محمد بن عبد القادر الرئيس الاول للجنه الاولمبيه. معناها كي تشوف الشخصيات الرياضيه اللي تداولت على رئاسه اللجنه الاولمبيه، معناها شادلي زويتن، محمد مزالي، سلاح الدين بالي، بالطبيعه هذوما الكل معناها كتاب يأرخ لأهم المحطات في تاريخ الحركة الأولمبية، واللي هي عملنا لها حتى سهم زمني باش نبينوا أهم المحطات. في 57 كان التأسيس، وفي 60 كانت أول مشاركة أولمبية، في 64 كانت أول ميدالية أولمبية تحصلنا لها عن طريق الحبيب قرحية الملاكم الله يرحمه وينعمه. في 65 انتخاب محمد مزالي أول تونسي في اللجنة الدولية الأولمبية. في 68 أول ميدالية ذهبية حصلوا عليها محمد القمودي مكسيكو 68. في عام 72 محمد القدمودي يصبح البطل الأكثر تتويج بعد ما كمل 3 ميداليات الأخرين نتاعو، ولا صاحب ال4 ميداليات أولمبية، واحدة ذهبية فضية وبرونزيتين. ثم في عام 76 أول امرأة تسجل يعني دخولها ويعني ضمن الوفد الرسمي، لكن تحرموا من المشاركة في مونريال 76. ثم 84 أول مشاركة فعلية النسائية عن طريق فاتن غطاس. ثم عام 2012 أسامة الملولي يصبح أكثر رياضي الأفضل تتويجا بزوج ذهبيات وبرونزية، وكذلك دخول المرأة التونسية وصعودها على أعلى المنصة التتويج الأولمبي عن طريق حبيبة الغريبي في لندن 2012. ثم في 2013
يعني وبعد يعني التغيير والثوره يعني صار انتخاب اول مكتب يعني للهيئه مديره للجنه الوطنيه الاولمبيه بصفه ديمقراطيه بعد الثوره. ثم في 2014 كذلك تحصلت مريم الميزوني على الجائزة العالمية للمرأة والرياضة تاع اللجنة الدولية الأولمبية، وهذه جائزة يعني معتبرة. وكذلك تحصل فارس جلاسي ونهال اندلسي على 2 ميداليات، واحدة فضية وواحدة برونزية في الألعاب الأولى الثانية الأولمبية للشبان. هنا دخلوا الشبان على مسرح الإنجازات. ثم في 2016 أول زيارة رسمية لرئيس اللجنة الدولية الأولمبية لتونس. ثم أول ميدالية أولمبية تسلم على أرض القارة الإفريقية اللي هي ميدالية حبيبة الغريبي بعد ما ثبت طاعاتي اللي فازت بها للمنشطات سحبت منها وأصبحت حبيبة الغريبي صاحبة الميدالية الذهبية الأولمبية في لندن 2012 وصاحبت الميدالية الذهبية في بطولة العالم في داغو 2011. معناتها دونك هذا كل في الكتاب ديتايي بيان سور باش هذا نعطيك معناها في معناها أهم المحطات، لكن الكتاب باش يكون فيه تقريبا 300 صفحة بالصور نتاعها، معناها حاجات حقيقة يقراها الكبير يقراها الصغير ما ينجم يكون إلا فسحة ومتعة لهذا الكتاب اللي هو يعتبر سابقة أولى كذلك في تاريخ الحركة الأولمبية. في تفاعل مع وجودك حدانا لنا جمعية الروح الرياضية تقدم لك تحيات سي محرز بوصيان، يقدم لك تحياتهم مباشرة في اي اف ام. نحكيو زاده على بريمي ديسمبر، بارك الله فيه. نحكيو على بريمي ديسمبر اللي هو باش يكون الشعله الاولمبيه. نعرفوا اللي 1 ديسمبر باش يكون معه اوتوماتيكمون قرعه كاس العالم، كيف كيف باش يكون معهم المولد النبوي الشريف. علاش تم اختيار 1 ديسمبر؟ معناتها ما تصوروش انه ماهوش باش يكون برشا حضور كيما معتاد معناتها كيما في 3 نسخ اللي فاتت. اولا القرعه نتاع كاس العالم جات بعد ما احنا عينا الموعد نتاعنا لانه موعدنا سابق، وحنا ديما نعملوا عملنا خذينا الاسبوع نتاعنا واخترناه يبدا لوفنت نهار 23 نوفمبر وفي نهار غورة ديسمبر. المولد النبوي ما عرفناه كان البارح ولا قلت البارح. اذا الزوز احداث هما اللي جاوا يعني للمشعل الاولمبي، مش المشعل الاولمبي مشى بالظهر المشعل الاولمبي المشعل الاولمبي هو لم الناس الكل. ان شاء الله تكون فرحه عارمه. احنا المولد نتاعنا بطبيعه الحال في الصباح نهار الجمعه ونكملوه مع صلاه الجمعه ونوفاو من العصيده الصباح، ثم العشيه نكمل الاحتفالات بالعصيده بالضبط بالعصيده. ما نعرفش وقتاش القرعه تتعدى نتاع كاس العالم، ما نعرفش شنو التوقيت نتاعها. وثم عندنا المشعل الاولمبي، ثم القرعه ربما نعملوا لها يعني بروجيكسيون مباشره في وسط الاحتفال نتاعنا في المشعل الاولمبي. ونجد نستغل الفرصه باش نجدد التهانيه للفريق الوطني لكره القدم، باعتبار كره القدم اللعبه الشعبيه رقم 1. واليوم هذه معناها محطه تاريخيه ان شاء الله موسكو 2018. نتمنى لهم كل التوفيق وينوروا البلاد، كما معناها نهني فريق كره السله اللي فاز ببطوله افريقيا، وكذلك فريق كره الطائره كره الطائره اللي فاز بطولة افريقيا، وكل اصحاب الميداليات واخرها نهاية شيخروحوا في الالعاب الفرديه مروه العمري. كلها انجازات لكن صحيح. الحقيقه بتضحيات كبيره، امكانيات متواضعه جدا، امكانيات متواضعه. نحكيو على الامكانيات نتاع اللجنه الاولمبيه خاصه، ونختموا بالسؤال هذا يا سي محرز بوصيان متواجد معنا لنا في اي اف ام. نحكيو على الامكانيات الماديه. هذا الكل ايفينمون كبير برشا، اسبوع رياضي 100%، اسبوع خلينا نقولوا ممكن باش توجوا فيه الرياضيين والعباد اللي تقدم في البلوس للرياضه في تونس بامكانيات متواضعه. فمش دعم كبير، امكانيات محدوده. احنا من الدوله التونسيه ما ناخذوا حتى مليم وهم يسمعوا فيه، وهذا جراف ما ناخذ جراف. كانت تاخذ 200,000 دينار في 2012 مع طارق ذياب نحاها حتى المنحه هذه. اذا اليوم احنا في اللجنه الاولمبيه ما ناخذوا حتى دينار من عند الدوله التونسيه. كل الميزانيه نتاع الرياضه بطبيعه الحال موجوده عند وزاره شؤون الشباب والرياضه، لكن احنا العمل نتاعنا الى درجه انه اختارونا في اللجنه الدوليه الاولمبيه كافضل لجنه اولمبيه افريقيه تستغل يعني 19 برنامج نتاع التضامن الاولمبي اللي هم يدخلوا اموال هامه. يعني دخلنا ما يفوق 2 ملايين من الدولارات اللي تمتعت بها الجامعات خلال ال4 سنوات اللي تعدات 2013 2016، الجامعات والرياضيين والمدربين والتأطير الفني والتكوين، وكذلك لاداره شؤون اللجنه الوطنيه الاولمبيه. اليوم احنا تمويلنا الكل يجي من اللجنه
الدوليه الاولمبيه. ومن بعض المستشارين نذكر على راسهم معناها البنك الوطني الفلاحي واتصالات تونس، الحقيقه هما المساهمين الرئيسيين اللي عندنا مع اللجنه الاولمبيه، وبهم هما باش نعملوا الحفله. لكن هذا الكل التضحيات اللي نقدموا فيها مش خساره في ابطالنا، مش خساره في الحركه الاولمبيه وفي التضحيات اللي قدموها الناس هذوما الكل. واجبنا ان من الضعف نعملوا قوه ونكرموهم كاحسن ما يكون. وافضل هديه جاتنا هو قبول السيد الرئيس وضع هذه الاحتفالات تحت اشرافه وحضوره. هذيك رساله اقوى من الفلوس. ان شاء الله الفلوس تجي من بعد. واضح. باش نختم معاك كلمه ختام، يعطيك الصحه ساعه لقبولك الدعوه، شرفتنا نورتنا سي محرز بوصير رئيس اللجنه الاولمبيه التونسيه. كلمه الختام قبل ليفينمون هذا، شنو كلمتك للمستمعين إيه؟ كلمه الختام انا نوجهها من هالمنبر الاعلامي المحترم، يعني دعوه لكل الاولمبيين والمسؤولين اللي شاركوا انهم يكونوا حاضرين نهار 24 لانه يكونوا في دارهم. كذلك نحب نشكر الاعلام الرياضي بصفه عامه، لانه تعرفوا بلاش اعلام ما نجموش نسوقوا تونس، ما نجموش نسوقوا نجاحات الرياضيين نتاعنا واولادنا. لكن ادعو كذلك انه الى جانب كره القدم ما ينقصوش عليها، اما ماذا بينا هما يبذلوا مجهود اكثر باش يغطيوا الالعاب الفرديه، لانهم في تغطيتهم للالعاب الفرديه خاصه من التلفزه وكذلك الاعلام السمعي البصري اليوم، وتعرفوا شبكات التواصل الاجتماعي الكل يتبعوها. وقت اللي الاعلام يغطي الالعاب الفرديه يجي المستشر، وكي يجي المستشر يجي معاه المال، وكي يجي المال تتحسن الظروف نتاع الرياضيين نتاعنا، ومن الضعف يزيدوا يعملوا قوه. نحب نقول اللي انجازاتهم الرياضيين الكل راهم هما اللي يستحقوها قبل كل شيء، لان بامكانيات ضعيفه ومتواضعه. وندعو الاعلام الى تغطيه هذه الاحداث، يعني تكريما لهؤلاء الابطال من روما 1960 الى ريو 2016. شكرا لك سي محرز بوصير مره اخرى، نشكرك على قبولك الدعوه، شرفتنا نورتنا هنا